كلام بسيط كده ما العادي فجلت من المرة دي والضرب هنا كده مش عادي انا استعجب من الاخر انا كعب. حلوة صح؟ اه جامدة بس انا عايز اغني معاك. ايه؟ عايز اغني معاك يا صاحبي. استنى بس. اقسم بالله بكلم بجد. استنى بس. استنى بس والله العظيم بكلم بجد. طب هتغني ازاي قول لي؟ هجرب حاجة وهخش معاك في التراك ده. وافرض بقى طب اقول لك على حاجة بص سيبني بس اخلص ده. و اسمع بس. هجيب مزيكا فاضية. اسمع بس. انا وانت. اقسم بالله هتبقى ان شاء الله جامدة. اسمع بس الحقيقة يعني. والله انا واثق فيك وحياة ربنا بس يعني مالكش دعوة بالتراك ده يعني بص يعني هتعرف تقول ده. كان ممكن يبقى عادي كلام بسيط. اه. هجيب مزيكا تانية اشتغل عليها. لا لا نشتغل عادي. يا صاحبي ماشي انا عايش فاضي. يلا بينا. ماشي. كأنك هتسجل عادي ماشي يلا بسم الله ايه يا صاحبي ماشي انا عايش ارتيجا بسم الله كلام مش فاكر وانا احبك ومش فاكر يا صاحبي ماشي انا عايش فل يا صاحبي ماشي انا عايش فل وقلبي صاف انا كده للكل وقلبي صاف انا كده للكل اخويا شقي واقف جنبي اخويا شقي واقف جنبي يسندل قدام الكل يسندل قدام الكل جامد قوي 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 جامد قوي قوي تعال اسمع اللي احنا قلناه ماشي طب ما تخلينا نسمع الرجاله كلهم اللي بره اندهلوهم يلا انت وهو انا بس انا ايه نسمع طيب اسمع الاول يمكن لا عايزين ناخد رايهم كده وش على طول يلا يا صاحبي ماشي انا عايش فل وقلبي صافي انا كده للكل اخويا شق واقف جنبي يسندل قدام الكل لا عليك لا اندهلوهم يلا بقول لك ايه خدوا حد ابوك وشدوا على حاجه صلوا على النبي انا قاعد شغال تمام فشبت في تراك قال عايز اغني فهو عمل فلو كده جامد بس مش عارف انا حاسه حلو فناخد رايكم نسمع كده المهم انا استعجب من الاخر رجع بلف وسافر وسمعت كلام مش فاكر وانا احبك ومش فاكر يا صاحبي ماشي انا عايش فل وقلبي صافي انا كده للكل اخويا شقي واقف جنبي اقسم بالله معاك بقول لكم ايه استنونا بقى اخويا انت وهو بقى في التراك ده وهنشوف احمد كريم بشكل جديد اورتيجا يا جدعان النينجا كامينج سون يا جدعان النينجا النينجا يا قلبي يا صاحبي شغل شغل يا عم النينجا تعمل كده ماشي يلا انا استعجب من الاخر انا كعب لف وسافر وسمعت كلام مش فاكر ايوه هو ده يا صاحبي ماشي انا عايش فل وقلبي صافي انا كده للكل اخويا شقي واقف جنبي يسندل قدام الكل الله